بإيدينا ضيعناها الأيام، يا خسارة ما عشناها الأيام، عشناها يوم بيوم، ما ارتحنا ولا يوم، ولا عرفنا نحلم يوم واحنا نيام. الأيام بريشة قلم مكتوبة، الأيام من العمر مش محسوبة، والناس عايشين فيها غراب، لا أحباب ولا أصحاب، ولا مرة عملوا حساب للأيام. كان الأيام ليها لسان تشهد على الإنسان وتفكروا بزمان حب نساهم معاه. الأيام زور المحبة بيوت تنساها ومرة تفوت، الأيام ليها صوت ما سمعناه. اهلا سلمى، ايش بك طلبتني؟ طلبتكش انا. هاو تليفوني قدامك. عايشك يا صبري، ما تحقرنيش، عايشك عايشك، راني ما عادش نجم، عايشك. جنابك سخان كالعادة. ما يختنيش. طب كيفاش واحد n'est pas sérieux جايب خاتم الخطوبة شخصيا؟ بالحق طارق. كريم والمشاش نتاعو جابوا كاميون معبي بالسلعه ودخلوه للدم. Direction ناصر كالعادة. لا لا، مانيش نجي. عليه؟ يا اخي حبيت نشوفك، توحشتك، فيها حاجة هذه؟ ما تتصرفش كانك مش على ذمه راجل. شميت ريحة امي، توحشتها. ولد من جاي باش يخرج من الحبس. مالا شنو اللي قلقك كان ياخذ رانيا؟ مسكينة بنتي بعد اللي صار عليها تلقى راجل وزيد محامي وتبارك الله عليه، هكاك يسترها وانا نرتاح وانت خالتها ترتاح. ما هاي وجه. غازي الشادلي. ايه. شرطه معاك. مرحبا. عندك استدعاء من قضية التحقيق. استدعاء شنو؟ متهم في قضية اغتصاب، تفضل امشي معاك. ايش هنا؟ لازم تفصل ايش بيك؟ خليني معليش باش نحكي. مش على كيفك، هكاك تعملي قدام الناس. قلت لك تعبه من الاول، ما نعرفش نخرج، انت ما فهمتش، متقلقه. ديما تعبه، انا اللي تعبت منك، ديما راسك يوجع فيك، ديما متقلقه، نبدا نكلم فيك وانت باك شغلي بالكل. ايش تحبي نعمل لك؟ ايش تحبي نعمل لك اكثر من هكا؟ مالك فاروق، مش توا. مش توا. انا حاسس ان انت ما عادش تحبني، حاسس ان انت ماكش سعيدة معايا. ماهوش صحيح. هذا هو الصحيح، على خاطر لو كان جيت متهنيه وسعيدة معايا راهو باين عليك. جهدي كله عملته معاك، ايش تحبني نعمل لك اخر؟ ايش تحبني نعمل لك اخر؟ تعبتني تعبتني. يا اخي ما ترقدش انت. متقلقة من اللي صار لي اليوم. مش عملوا بوليسية. سمعوني وقالوا باش يبحثوا. انتي شو مفيقك لتوا؟ ترى علي النوم. شو عملت؟ انا عامله طيرت عليك النوم. قولي plutôt شنو عاملي ما عملتهاش. غازي، ايش رايك في les violeurs؟ مجرمين؟ معناها انت عمرك ما تعمل. شنو حكايتكم انا؟ نهار الكل وانت مكبشة في حكاية ال viol. انت ساعات نشك اللي انت شنو؟ كي عندها برشا أختي أنا صغيرة ما احكي لي مان. عمك صالح. قعدت عمري كله adolescence كاملة وانا حاسة روحي انا مسخ، خاطر فهمته مش فهمته علاش خليته. من بعد فهمت وحكيت مع spécialiste. الخدمة في الأسواق عاونتني برشا. ما فهم c'est bon، مات عنده برشا والحكاية مات معاه. قلت لي مخي انت هذا كل مخبيته ما قلت لحد ما. فهمتش بين نوري هكا، فهمتش بين نوري هكا. كنا معذبين des zombies. أنا ما عاد عندي ثقة في حد. حتى خالد ليه؟ أنت آخر واحد نحكي معاه على خالد. أما دقيقة على البنات. أهلا سونيا. نعم. بركة فيك. وعايشك. استنيت حتى نجيوني باش تقولي لي، حتى التليفون ما خسرتوش علي. في بالك بالمشاكل اللي صاروا؟ اي في بالي المشاكل الكل صاروا لي انا، وانت ما جرالك حتى شيء. امي عطتني كف كي سمعت بالحكاية. كف؟ كف؟ انا امي مت محروقة راه. كليت ريحه من عند خويا، تفضحت في الحومه. كف؟ هم انا عمري ما كذبت عليك سونيا. حتى انا عمري ما كذبت عليك. انا خبيت حاجات كانوا مقلقيني وكا. ليه كذبت عليا؟ تبر في موقفك توا. وانت مازلت مغشة. خلينا نمشي معاش وقت. هيا البنات. بركة فيك سونيا، رد بالك على روحك. عايشك تعيش وترحم عايش اختي، عايشك. فرحان بروحك سي الرجال بعد اللي عملته؟ بليش مجيبك انت؟ شو بيرتحت من وجهك؟ اسكندر انا راه امي ماتت في جرتك. امك يرحمها كنت نعزها ونحترمها برشا. donc تقول فيها عيب هذا، تحب تحلها في راسي انا. كنت رقدتش نحقرك. شعور متبادل. وحاول تناقش شوية بلا مرجع معك. اسمعني، تخرج مع بعضكم. ها نور الدين، نور الدين. عسلامة سي خالد. شبيه مسكر الدب؟ البارح جا سي غازي وسي كريم معاهم مقاول، شمعوه وخذاو المفاتح وقالوا اللي هو ما خطر على الخدامة يلزم يسلحوه. شنو جوكم البارح؟ عملنا جو انا وملك. هاي؟ اما تناويل وعم فايق روحوا بكري، ما نعرفش علاش. ماني متعاركين ولا متنابزين، déjà هي راس وجع فيها، روحت قبل العشاء. واه. انا كيما نقول لك شوية خلينا نطلب نسال عليها لاباس ولا لا. باهي عايش بنتي فرد المرة تعدل بوك، ما عاد عندي حتى فرنك. باهي تو نتعدلوا. قل لي شنو حكايتك مع المحامي؟ ليه؟ حبيباته برا. حبيباته برا يعجبك؟ بس مليح وكاو. كهو كهو. أمي ما لازم تنزنيز. يا وحيدة طلع لبوك أنت. سونيا كلمت les sponsors الكل؟ اي فما كان ثلاثة عطوني l'ok نتاعهم باش يعاونونا. باهي مش مشكلة تندبر راسي، قلت لهم اللي احنا باش نعاونوا زي في الريف. قلت لهم؟ هز عزيزي. الو الو، فهمت شكون اللي يطلب ما يتكلمش. لازم عندك admirateur secret وما قلتليش، اما قديمة شوية الفازة كمان. اما ال fournisseur اللي باش نشري من عنده صوف نتاع زرابي عمل لنا remise باهيه. كان حبيت ما شفتش قداش شرينا من عنده. دقيقة. oui خالد. دقيقة. ما تحب تعطيني بعد الخدمة؟ OK توكي قريب نكمل نكلمك. تشاو. صباح الخير. ماكش ماجي تقرا؟ ما نجمش. هذا كله على خاطر غازي مش تحيرنا عليك راهو. ما رقدتش البارح، نجمش نهز روحي من الفرش. حتى حد ما يستحق هذا الكل. يستحق ولا ما يستحقش، أنا ما عطيني في شيء. يا أخي تحبوا لهالدرجة؟ فرحة ما نقول لي صارت حكاية بيناتكم؟ ما صار شيء بيناتنا، هو عمره ما حد يدو عليا. فرحة غزلي راني أختك، كيف فما حكاية بيناتكم قول لي normal. قلت لك ما صار شيء يا مان، وراس أختي ما صار شيء. ده يقعد ارتاح، كان كنت باش تاخذوا بعضكم تو تاخذوا بعضكم. باهي ارتاح تو نرجع لك. والله ايش باش نقول لك، انت ماكش غريب عليا. هالايامات المدامة ماهيش عجبتني، حتى وان كان كبرها معاك وانت كي ولدي وليت نشك فيها. صلي عني بيها عم فاروق، مرتك مش بتاع الشيء هذا. صلى الله عليه وسلم. اما ماهيش واضحة، هي مسكرة التليفون، هي تروح مخر، بتقول اللي هي تتقابل مع واحدة صاحبتها ما نعرفوهاش احنا بالكل، ديما راسي يوجع فيها، ما تخلينيش نقربها. تعدي الليل الكل وهي تشاتي في الفيسبوك، تتكلم في التليفون. احكي معاها، اعطيها فرصة، بالك ظلمها. لا يا ملك، كل ما نسألها تدخلني من باب وتخرجني من خوخ. مالك ماذا بيا تعاوني؟ نعاونك، اما هذا سامحني امور شخصية. نعرف. شوف شكون يتبعها، ما نحبهاش تفيسخ عليا في العمر هذايا بعد ما راسي شاب. باهي وسع بالك تو. تعرف لو كان بوك حي الله يرحمه راهو ما خلانيش ناخوها، راهو خالي طفله صغيرة صعيب عليك، الله يرحمه. تعيش وترحم. توا برك وين حسيت روحي كبرت وعيت، وعمري ما تصورت يجي نهار وناخو فيه امرأة تخوني. سامحني تو انت تحكي كانك متأكد. قلب المؤمن خبيرة، مانيش متأكد، أما عندي إحساس كبير اللي هي ماهيش صافية. حياتي كل عديتها بقدري، تجي هي تمسح بي الأرض بعد ما عطيتها اسمي، حليت لها باب داري ودخلتها على أولادي. صبري. الله الحبيب. هيا بوسوا بعضكم راكم اخوات، يزيهم اللي تعملوا فيه. انت تعرف لي انا ما غلطتش معاك. حتى انا ما غلطتش معاك. انا ما ضربتكش صاحبي. شنو توا ما وفاتش الحكاية؟ هيا عاد وانتوما راكم عشرة. حبيت نعزيك في الواد، اما خفت لا تهنتني. هنتلك في دفين امي. ايه ايه هاي بركة فيك. هيا نحكيو في الافاريات. اسكندر حاجتي بيه، ولا يمشي في كرهبه ويجي في كرهبه وما عاد يدور في حتى بلاصة. انتم ماكم حبايبات. حندرول. هاي شنو هي مربوحه؟ تحب فلوس؟ تيباز. جيبوا لي شهادتك. OK، وش تعمل بيه انت؟ تي اموري هذيك جيبوا لي تنشوف برنامجي معاه. نايم نمشي نشوفه في ال lycée. الايام الايام. Ça va pas يا اخي؟ هبلت ولا تجي من غير ما تطلب؟ راجلك لهنا ما عرضكش؟ تهنى، ما عرضنيش. يا اخي باش تشبيك يا اخي؟ باش دخلنا في حيط راه. شبيك على اعصابك؟ على اعصابي من التصرفات نتاعك. تعرفش قال لي راجلك؟ قال لي راني شاكك في مرتي. شنو رايك؟ وانت شبيك متقلقه في ال restaurant؟ تنجم تفسر لي؟ ما حملتش راك مع رانيا، ما تحسش؟ علاش ما حملتش تراني مع راني؟ علاش؟ شبيها راني؟ cliente قدمها لي سي فاروق، OK؟ ونقابل في برشا نساء ورجال يخدموا معايا ونشربوا قهاوي، OK؟ ما تسطرليش حياتي عايشك. علاش هكا مالك؟ على خاطرنا باش نخسروا برشا ناس واولهم عم فاروق. الحكاية ذي يلزمها توفق قبل ما تبدا، OK؟ بعد ما حيرت لي مواجع تحب تمشي؟ امانك مالك، نشوفك حتى ساعة ساعة. ما عادش تجيني وما عادش تكلمني. برا راضي راجلك وتلهي بحياتك. برافو، يعطيك الصحة. هذاك اش خسرت عليا. باهي ورانيا؟ اش بيها رانيا؟ باش تاخذها؟ عادش بيه. امان مالك تعذب فيا؟ ما نجمش نراكم مع بعضكم. خذ اللي تحبه ما بنت اختي لا. يلزم العياط وامشي روح من فضلك. هلا بسكم. Ça va؟ اسمعني صاحبي، جبت لك dossier جديد يطير تيران. يحكي شنو؟ عيط لي صبري يطلب في السماح وقال لي نحبك تركح لي اسكندر، راني نحب نطيحه. تحكي بالرسمي؟ نحكي بالرسمي يا اخي، ما نكذب عليك انا. ايوه انت اش قلت له؟ قلت له شوف غيري، انا ما عنديش معاه الحكاية هذي. apparemment بديت تقلق فيا هذا. اي صاحبي، حطك في مخه ورد بالك منه وما تعطي الثقة كان في خوك سامي، OK؟ هكاك على الاخر. شبيك تضحك يا اخي؟ نفدلك عليك. باهي اسمعني، باش تفرح بيا عاد توا برجولية باش تمسيلي حكاية. صدقني نفلي ما عندي حتى فرنك. يمشي عاد ثم تجي نقمرت ونحب ناخذ. خويا ارخف روحك يا خويا، ارخف روحك، بالله منين نجيب لك فلوس توا؟ نعرفك عاد ما تحيرش وانت تعرفني صاحبك اموري متعبة. يمشي برجل اسكان. باهي تنشوف. شو انا كيفاش واقف معاك ونجيب لك في الخيوط الكل يا عم. باهي باهي. تنسانيش عاد اما. ما انا قلنا باهي عاد شبيك وحل. باهي OK نكلمك. ميمة هاني ماشية، تستحق حاجة؟ لا لا c'est bon، تنجم تروح. اسمع، ما تسكرش باب لوطاني، جاي يمشي روحوا بيه. OK، à demain. Bye bye. عسلامة. مع السلامة بنتي. اش عملت؟ وراسك نهار كامل لوج على خدمة لين سقايا حفيت ما لقيت حتى شيء. ما خليتش بلاصة ما قصدتهاش. ايش باش نعملو تو؟ ان شاء الله غدوة ربي يحلها في وجهي. تتصرف بابا بجاه ربي. في بالك اليوم مشيت كرديت من العطار باش عملت عجة، حتى راس الثوم تسلفته من عند الجيران. يزي صني ما تكمليش على همي. كل يوم نزيد نحس بها انا قيمة امي. ملي مشات هي حياتي مرارت، صابون وماعون وقضية وزيد فلس من الفوق. كنت حرقت انا راهو خير. العظيم سامحني خويا، شكون سيادتك؟ عسلامة مدام. عسلامة، تفضل، اش حاجتك؟ أنا بو طفلة اغتصبوها، حاجتي بيك تنجمش تعاوني؟ اي خويا ما سامحني، لازم تتصل وتاخذ موعد، مش هذا الوقت اللي نستقبلوا فيه العباد. مش باش ناخذ من وقتك برشا مدام، شوية تسمعني برك. ايه تفضل. الله يهديك وجعتني. كلاو فيك. مش باش نجم نطول معاك. شو اسمها الطفلة؟ مش هذا موضوعنا مدام. سامحني ما فهمتكش. انت حطمت لي حياتي. انت كنت لي سبب في الطلاق، خسرت مرتي وخسرت اولادي وخسرت خدمتي وخسرت دنيتي الكل. باهي رايت روحك، تفضل اقعد نطلب. سايب التليفون. سايب التليفون. باهي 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 سايب. باهي OK ما تغشش. سايب والله نذبحك. OK رايت روحك، مش فما. فكرها الطفلة اللي اسمها منى عمرها 17 سنة قالت اللي صاحب بوها اغتصبها. اي فكرها مليح. انت فرست مشيت نشرتها في الميديا، كل يوم انت عامله محاضرة في الحكاية من غير ما تثبت. هي فما سوء تفاهم من بعد كي فقنا اللي انت خطيك قلنا زاده في الاعلام. مش صحيح. انا توقفت وتحطمت. سيب ارجع سيب التليفون. سيب التليفون. ايش باش تعمل؟ قلت لك ارجع. مش تعمل شيء، مش باش تعمل شيء. تعمليش باش ترجعني. حياتي خسرتها. يا مدام، يا بطلة، يا متاع المجتمع المدني، تسكن في فيلا كبيرة على ال piscine، يا بنت الشادلي، يا اللي تبحث في الزواولة، غايدينك الزواولة، تعرفها من تزاولة ولا تحب تنظف روحك؟ سامحني أنا غلطت. غلطت؟ أنا ما عادش عندي ما نخسر. الحبس دخلته، مرتي مش هتعرس، ولادي نكروا فيا، راسي ما عادش نجم نهزهم من القاعة. ليال ليال. سالو. اهلا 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 بالعسل. اهلا. Ça va؟ Ça va. تعبة. كبر شو؟ انت ça va؟ نجم تقول surtout كان تختان يومك من ال chantage وتنقص شوية تنولي ça va بالكدا. امي تعملك في ال chantage؟ في بالكش بيها اش قاعدة تطلب مني الايامات؟ Bon حتى تنقصر معنا راه. فاشة الفلوس اللي عطيتهم لها يكفيو عائلة عام كامل، هي صرفتهم في 4 أيام. ليه لا علينا تو، احنا في الدار معنا حتى فرنك. يا اخي تحب تمرمدنا؟ ولا تحب نمشيو كان بطلوا قرية نمشيو نخدموا في n'importe quoi؟ En plus انا قلت لك با اول ما نخدم اول شيء ناخذها ما عادش تطلب المصروف من عند voilà. برافو، هكاك نحبك. يقول لامك تلم روحها شوية في المصروف، ما فيها باس راهو. بربي با هكا زوز سوردي دوك تسميهم انت شهرية معناها. زوز سوردي هذوك 3000 دينار، الناس تخدم عليهم اشهر ودهره، تصرفوهم انتم في 4 5 ايام. Ça suffit, hein, vous êtes malade ou quoi؟ علاش تحبني ديما نجيك نطلب عندك في الفلوس؟ ما يزيدش اللي عملتو فيا؟ ما عملت شيء بنتي، عملت معك كان الباهي. حبيت نحميك ونسترك ونخبي عليك. توا شي نهار وتفهم. لا علينا احنا تو. طب باش مدي فلوس ولا ايه؟ كلشي خلينا نخرجوا نخدموا احنا في centre d'appel ولا Téléperformance كيف كيف. لا ردوا بالكم عاد surtout pas ça. نرجعك نهارين اخرين. غايبينك النساء اللي اغتصبوهم راك باش تجربوا الاغتصاب. أميمة السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شحالك خويا رياض؟ الحمد لله يا رب. الحمد لله. شنو جبت معك العشاء؟ ايه. يرحم والديك، حتى هي دوز غازوفات. باش هذوما؟ هذوما يا سيدي سكالور. باهي. هاكا عملتهم حارين شوي كيما تحب. اسمعني، جاك استدعاء من المركز اليوم. ان شاء الله خير. شنو الحكاية حيرك مرة؟ تيس عرفوني انا شكون وين نسكن. تام اقوى من ال FBI. شنو هي العملة اللي عملتها؟ ما عملت شيء. واحدة لعبتها لي فنان، عملت لي رسومات وشوالق وعاملة معرض. خليني ساكت خير. وانت شو مدخلك فيها الفنانة هذه؟ برجولية ما حملتش. ياسر إساءة للأخلاق بتاعنا والعادات والدين، ما نحملش. خويا أنا هكاك دمي حامي. يا ودي الدين كلنا نغيروا عليه راه. جيتها بالحسنى، احكي معاها خير. شبيني انا ضربتها ولا قتلتها؟ ما عملت لهم شيء. مشيت حكيت معاك كلمتين، هذيك هي الحكاية. اي معناها تو فما حد شيء يخوف. انت لاباس يا ودي لاباس. اي باهي، يعطيك الصحة. أميمة ça va؟ ها؟ Ça va tu n'as rien مانك لاباس؟ جماعة مرفات رجعوا لك؟ كلمني مش بيك. طبعا كلمني. شكون السيد هذا تعرفه؟ ها؟ نمشيو للمركز، نمشيو للمركز، نعمل ديكوزي في كورتو. تمشيش. واو محلاك فاطمة. شبيك لتوا هيجي؟ خدمة فاطمة وراس عينيك خدمة، فكيت روحي بالسيف على خاطرك. شنو هي السهريه بعد نص الليل بجاه ربي؟ مالا وقتاش تحب نسهر؟ السهريه ساعة تبدا من نص الليل تالي لالا. ديما تبرر فيا. في قلي عجبتك؟ تقتل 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 تقتل. تعرف برجولية نحس في روحي بديت نغير انا، وانا كان غير ولينا نعمل مشاكل. اختار منها السهريه، خليني قضي لنا خير. كي زعاد انا نبدل حوايجي ونستنى فيك، انت توا تقولي نبطلوها. وانا عندي قداش نستنى فيها السهريه وانت جد عليك. هاي نخرج برجي بسكر. تهزي وانت سرحت لي على الشيبس نتاعي. شوية بركة. ترى خليني ناكل معاكم ترى. خذوه الكل. بعد ما رحيتوا خذوه الكل. كي سبا ولي تاسر معانا سي اسكندر. ريت بربي تيوح. كي ما عندي ما نعمل الله غالب. علينا الحلقة الأخرى. والله بضحك ولابس الناس بيك انت يا فصالة. يا اخي نوال وفاروق وينهم؟ نوال راسها يوجع كالعادة. فاروق apparemment فدد على الاخر. داخل ولا روح. Bon خليني نمشي نطلع على معايا. مش normal غازية من بكري occupé ولا ما يهزش. غاطس في سهرية من سهريته هذيك. Finalement كان ما جيتش انتي ما نعرفش كي نجم يصير اليوم. كل ما تصير لي حاجة نلقى كان انت. حتى انت ملايين ما يتعداو عليك، كان نلقى نسكر عليك. انت تو شدوه البوليسية يعرفوه في شيء عندهم. حتى كان شدوه انا توجعتو فيه. انت على قليل نتهنى ولا ما عادش في قلقك. اش تعمل؟ شنو نعمل؟ نعمل كيس زوان. المدة الأخرى كل وليد داخلة بعض وليد نهز وننفض ما عادش نعرف. حكاية كل تخلطت في مخي. شفتش الراجل شو عملت فيه؟ تخلي واحد كي من هكا يشكك في روحك؟ وميمة نعرفك أذكى من هكا. خالد ما juste باش نعمل كيس باش نجم نرقد مش باش يجيني النوم. برا امشي ارتاح في عقلك، هاني قاعد بحذاك، ماني ماشي إلا ما خليك راقدك ال bébé. وميمة زي بالكاس. ما عنديش نوم برقت عجبتي. ما تبكي؟ اي نبكي، برا مشي ارقد. شو ماما؟ ما تحبش تحكي معايا؟ ما عينيش باش نحكي حتى مع روحي ملكة، برا مشي ارقد. ما علاش تبكي؟ ما نش فما. نبكي على حياتي، نبكي على كل شيء، على عملته واللي ما عملتوش. لا يزي ماما. بالسيدنا مربو يا منى جماعتي، بالسيد حسرة هركتي يا ماطن، بالسيد برتارم، بالسيد من يوم بعدك وانا قلبي مكسور وحزين، محتار مش عارف الدنيا واخداني لفين، صعبا على قلبي فراقك، طب هعمل ايه؟ جوايا حنين علشانك ازاي ادارية، طمني عليك وقول فين الاقيك، مشتاق عليك وبموت من شوقي اليك، وازاي انا اعيش لو مش وياك، مش قادرة انساك. عسلامة. تفضل اقعد. حبيت نقول لك لي صوتك ياسر عجبني. عايشك. ما تهونش باش تخدم في كباريه. OK نخدم في كباريه، علاش ليه؟ اما كان فما حاجة ما خير ما قولش ليه. صوتك diamant وانا نعرف carreau. عايشك. كان تستحق اي حاجة اي تسجيل كلمني في كل وقت. باهي ميرسي. الايام بيدينا ضيعناها، الايام يا خسارة ما عشناها، الايام عشناها يوم بيوم، ما ارتحنا ولا يوم، ولا عرفنا نحلم يوم واحنا نيام. الايام ريشة قلم مكتوبة، الايام من العمر مش محسوبة، والناس عايشين فيها غراب، لا أحباب ولا أصحاب، ولا مرة عملوا حساب للأيام. كان الأيام ليها لسان تشهد على الإنسان. عشناها ما فهمناها. ليام لحظة زمن وتروح ما بين فرح وجروح. سافر.